La correction d'électricité d'examen national 2015 rattrapage. نقرأ les données. Les résistors, les condensateurs et les bobines sont parmi les composantes essentielles entrant dans la composition de plusieurs appareils électroniques qu'on utilise dans notre vie quotidienne. Le but de cet exercice est de déterminer les deux grandeurs caractérisant une bobine et à l'aide d'un circuit électrique oscillant librement pour déterminer la capacité d'un condensateur. Première question. Réponse d'un dipôle RL à un échelon de tension ascendant. Le circuit de la figurine est constitué d'un générateur idéal. إخوان في ما تسمع idéal عرف بأن الجنراتور عنده la résistance interne nulle. De force électromotrice E. Une bobine d'inductance L et la résistance interne كاين عندنا ماشي négligeable. Un résisteur de résistance R égale 90. Un interrupteur K. On ferme l'interrupteur à l'instant T égale 0. Le seuil de l'évolution des tensions UR aux bornes des résistors et la tension UBN aux bornes du générateur permet de tracer les courbes UR et UPN dans la figure 2 ci-dessous. 1. Recoupé sur la copie, le schéma des circuits de la figure 1 est représenté dessus la tension UR en convention récepteur. شوف معايا اخوان انا غنرسمها في الشكل اللي عطينا هما في الفيغور اللي عطينا. لو سونس دو كورون هو هذا اي. كنعرفوا ان في الكونفونسيون ريسبتور لو سونس دو كورون مع لو سونس دو تونسيون كيكونوا اوبوزي كيكونوا متعاكسين، يعني ان يو ار غتكون هي هذه. اذا السؤال الاول حيدناه. ندوز السؤال 1 2. Par l'exploitation du document de la figure 2 déterminer la force électromotrice E du générateur. شوف معايا يا اخوان لبغيت E هي UPN هي كتكون كونستانت هذه هي E. إذا لا فالور دو E هي عندنا هنايا. إذا عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 إذا 10. إذا إخوان E غنكتبها قدامها أنا باش نخلي هنايا. إذا هنايا E كتساوي 10 فولت. مزيان. لا بغيت نجبطو مسائل سهلة. إذا غنمشي لبيه هنايا كيفاش نجبطو. كتاخد يو ار ماكس هاد لا كورب اللي غيطالع هذا هو يو ار ماكس. كتاخد يو ار ا لانستون طو كتساوي هي 0.35 فوا يو ار ماكس هنايا. يو ار ماكس كتساوي 9. كتساوي عندنا 9. إلا حسبت هادشي غادي نلقى تقريبا 5.7 ماشي عفوا ماشي 0.7 صح 0.63 0.63 لأنه غادي طالع 0.63 عندنا 0.63 ديجا أنا حاسبها 5.7 فولت. كتمشي تقلب على 5.7 تقريبا عندنا هذه هي ليماج تاع طو. كدير لا بروجيكسيون بور ديتيرميني لونتيسيدون غادي نلقاها تقريبا 2. دونك طو غتساوي 2 ملي سكوند. اوكي غنمشي للسي. السي قال لك جبد لا ريزيستونس صغيره اخ. كيفاش غادي نجبد لا ريزيستونس صغيره؟ شوف معايا الله يعطيكم يا اخوان السؤال ما سهلش. غادي نمشي عندنا لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. اش غادي ندير؟ غادي ندير بان يو ال زائد يو ار كتساوي عندنا هنايا او. شنو هي يو ال؟ يو ال هي ال دي اي على دي تي زائد ار في اي زائد ار في اي كتساوي او. غنمشي لريجيم بيرمانون نكتبها هنايا اون ريجيم بيرمانون. كنعرفوا الاخوان ان في الريجيم بيرمانون اي حاجه كانت فاريابل كتولي كونستانت. اذا لا ديريفي تاعي الله يعاونو مشى. اش غيبقى عندنا؟ ندوز الصفحه الاخرى باش نحاول نشرح مزيان. اش غتولي عندنا؟ غتولي عندنا ار صغيره مضروبه في اي في الريجيم بيرمانون زائد ار كبيره
فوا اي كتساوي عندنا او. دونك اش غتكون عندنا ار غتساوي هي او موان ار فوا اي. هادي ار فوا اي هنايا امبليك كو ار كتساوي هي او على اي موان ار. افيك عندنا حاجة أخرى أن يو ار اون ريجيم بيرمانون يو ار ماكس هي ار فوا اي امبليك كو اي إيغال يو ار ماكس على ار. اش غادي ناخد؟ غادي ناخد دابا أنا هادي اون رومبلاسيها ببلاص اي. اش غتولي عندنا؟ دونك غتولي عندنا ار صغيرة كتساوي هي ار فوا او على يو ار ماكس ناقص ار. غنفاكتوريزي ب ار فاكتور او على يو ار ماكس ناقص واحد. حتى إخوان هاد لو روج كيبوج تفهموا معها. أنا غنزلها لتحت. دابا بقى عندنا الكالكول. شحال كتساوي ار ميلتوني؟ كتساوي 90. جبتها من الشكل هي 10. يو ار حتى هي من الشكل 9 موان 1. إخوان أبخي لو كالكول غتلقى تقريبا هي 10. غندوز لكيستيون 3.1 كيفاش غادي نديرو ليه؟ نقرا. Vérifiez que la valeur de la coefficient d'inductance de la bobine L égale 0,2 Henry. اوكي حنا كنعرفوا الإخوان أن on طو égale L على R total R plus R implique que L égale طو fois R plus R. جيم إخوان جيم راه مزيانة كتحيد شقيقة وكتجيب 19 في الوطنية. أطونسيون طو قلنا قبيله هي 2 فوا 10 على بويسونس موان 3. حولتها ار 90 وهذه هنايا 10 غادي نلقاها مباشرة هي 0.2 هنري. كنكون حيدت الكيسيون الأولانية غندوز البارتية الثانية ونقرا على خاطرنا. ننزل ليكرو شوية باش هادشي يبان لينا ونقرا على خاطرنا. نبدل ستيلو باش لك نحتاج نسطو عليها. 2 l'oscillation libre dans un circuit RLC serré. Pour obtenir des oscillations électriques libres, on remplace le générateur dans le circuit précédent figure 1 par un condensateur de capacité C initialement chargé. Le suivi de l'évaluation de tension UC aux bornes du condensateur en fonction du temps à l'aide d'un matériel informatique convenable permet d'obtenir la courbe de la figure 3. هاد la courbe الإخوان اللي عندنا لتحتها وفين هو 2 1. Représenter le schéma de dispositif expérimental et montrer dessus le branchement de système d'accusation permettant de suivi UC. مزيان إخوان اش عندنا هنايا؟ قال لك هاد الكيستيون 1 حيدنا الجينيراتور درنا في بلاصتو الكوندونساتور. عندنا هنا البوبين وعندنا هنايا ريزيستونس. هنايا عندنا ار هنايا ال ار وهنا عندنا الكوندونساتور. لكن عندنا هذا هو السونس دو كورون. لو سونس دو طونسيون كيكون العكس تاعو. هذا هو يو سي. لا بغيت ندير لوسيلوسكوب او بيان سيستم انفورماتيزي غيكون هنايا لونطري يعني ايغريك الفوا وهنايا غتكون عندنا لا ماس. هادشي اللي عندنا هنايا. الكيستيون 2 جيم شدي القون تاع هنايا 2 établir l'équation différentielle vérifiée par UC. هاد الشكل غادي نحيدو حتى مازال كاين في الصفحه الاخرى. اش غيكون عندنا؟ دابخي لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. تقدروا تكتبوها. نكتبها انا هنايا لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. اش كيقول لي؟ غيقول لي ان يو ال بلس يو ار بلس يو سي ايكال 0. يو ال هي ال دي اي على دي تي
زائد ار صغيرة في اي زائد ار تاع ريزيستونس في اي زائد يو سي كتساوي زيرو. افيك حنا كنعرفو الاخوان شي حويجات الله يرضي عليكم، كنعرفو بان اي شنو هي سي دي يو سي على دي تي امبليك اللي كانت اي هي سي دي يو سي دي تي. شنو هو لا ديريفي تاع اي؟ لا ديريفي تاع اي غيكون هو سي لا ديريفي سكوند تاع يو سي بارابور ا دي تي. اش غادي ناخد؟ انا غادي ناخد هاد اي غادي نرومبلاسيه هنايا، وغادي ناخد هاد لا ديريفي دو اي غادي نرومبلاسيه هنايا. اش غادي يولي عندي هنايا؟ ندوز الصفحة الاخرى. غادي يولي عندنا هنايا ال فوا سي فوا لا ديريفي سكوند دو يو سي بارابور ا دي تي زائد هنايا ار زائد ار غنسميها ار توتال، ار توتال مضروبة في سي دي يو سي على دي تي زائد يو سي كتساوي زيرو. غنقسم كلشي على ال سي، غتولي عندنا لا ديريفي سكوند دو يو سي بارابور دي تي ال دي يو سي بلس 1 سور ال سي فوا يو سي ايكال زيرو. هذا يا الاخوان هي ليكواسيون ديفرونسيال اللي باغيين نجمع. الجواب وقف هنايا. انا غنزيد هذا هو التيرم ريسبونسابل على الفينومين دو لامورتيسمون اللي تسولكم عليها. دابا حنا ما عندنا باغي نحيدها. اوكي غندوز لكيستيون دو 3. Calculer la valeur de la capacité du condensateur, sachant que la valeur de pseudo-période est égale à celle de la période propre de zéro installation. هذا السؤال تاع هو ديما كيكون 2 3. قال لك بان pseudo-période presque égale période propre، وكنعرفوا بان البيريود بروبر هو دو بي راسين ال سي. غنرفع او كاري تي او كاري كتساوي 4 بي كاري ال سي implique que اش بغاو هما؟ بغاو calculer la valeur de la capacité، بغاو الكاباسيتي. دونك سي غتساوي عندنا هنايا تي او كاري على 4 بي كاري فوا ال. ردوا معايا البال، جيما الاخوان نحيدها من هنا تزاحمنا. غتبقى عندنا سي كتساوي تي زيرو او تي او كاري. هاي في الشكل، شوفوا معايا لتحت، كتاخد من القمة للقمة. هذه تي زيرو شحال فيها؟ 18. نكتبها هنايا، غتكون هي 18 ميلي سكوند فوا 10 على بويسونس موان 3 او كاري على 4 بي كاري فوا ال. شنو هي ال؟ هي 0 2. شحال غادي نلقى الحسابات؟ شحال غادي نلقاو سي من غادي نحسبوها؟ انا ديجا حاسبها بريسك، غادي نلقاها 4,1 10 على بويسونس 5 فراد اللي هي 41 ميكرو فاراد. اللي بغينا نحولها لميكرو فاراد كضرب في 10 أس 6. غادي ندوز لكيستيون دو 4. ديتيرميني لا فالور دو لينيرجي E1 دو لينيرجي دو سيركوي على انستون تي كتساوي مزيان. ها هي اخوان عندنا هنايا 36 هي هادي. شحال كتساوي يو سي؟ يو سي كتساوي هاد القيمة هنايا ما بين 3 وما بين 6، إذا 4,5. غنمشي هنايا حنا كنعرفو كيستيون دو 4 كنعرفو بأن لينيرجي إلكتريك كتساوي 1 سور 2 سي فوا يو سي أو كاري. غنعوض 1 سور 2 سي قلنا هي 4,1 10 على بويسونس موان 5 فوا 4,5 أو كاري. الحسابات شحال غتكون عندنا؟ حسابات السؤال سهل هذا، غير كنشطو به الدورة الدموية 1,15 فوا 10 على بويسونس موان 4. هذا إخوان لينيرجي إلكتريك، ولينيرجي مايتيك كتكون زيرو. اللي كان الكوندونساتور شارجي كتكون البوبين خاوية. اوكي غندوز لكيستيون 5. اش قال لك في الكيستيون 5؟ نقرا الكيستيون 5. قال لك مولاي justifie de point de vue énergétique le régime de oscillation représenté. إخوان أين ريجيم هذا عندنا؟ ريجيم بسودو بيريوديك. علاش بسودو بيريوديك؟ لأن لومبليتود
لومبليتود كيتم غادي وكينقص، متفقين؟ لومبليتود كيتم غادي وكينقص. شنو اللي كيخلي لومبليتود؟ هو لي في جول. هنايا سيت phénomène est dû à la perte de l'énergie par les fijoules. شنو سبب لي فيجول؟ هو l'existence de la résistance. هادشي الاخوان اللي كاين في هاد الالكتريسيتي. كانت المسائل سهله، والسلام عليكم. ما تنساوش الاخوان باش يابونيو باش يجيم، ولا كان شي تساؤل شي حاجه ما بيناش سولوا في الكومنتير، ومرحبا بكم والله ييسر لكم.